راسنا كيجينا. يلاه حنا جايبين الاب ديالنا سي الطاهري ما شاء الله. اهلا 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 ومرحبا بالسي الطاهري معايا. الله يحفظك وينجيك لهلا يخطيك. هادشي اش غنقول لكم الحباب ديالي، لاباس عليكم، صحتكم لاباس، اموركم هاني، الله يحفظكم والله يخليكم لينا كاملين. امين امين يا رب العالمين. كيف كتشوفوا السي الطاهري هزيتو معايا في الطوموبيل، ما فهم والو، ما عارف حتى حاجة. ماما فائزه هي غادي تعيط على ماما، كيف كتشوفوا حتى هي معاها دابا. وبغيت السي الطاهري نفكروا في شي حاجة، وبغيت نذكروا بواحد اللعيبة ما عرفتش واش تكون في راسو ولا لا، ولا يكون عاقل عليها. هو شنو اللي كيربطك السي الطاهري في la date ديال اليوم؟ شنو اليوم؟ ايوا اليوم سيدي le mois ديال جوان. اييه، شنو اللي وهاد جوان كيبان لك؟ هاد جوان عندي فيه بزاف ديال les événements اللي تنعتز بهم، فهمتي؟ سبحان الله العظيم، بزاف les événements تجمعوا في هاد جوان. شنو هي؟ ولكن احلى حاجة اللي عندي في هاد جوان، ما عرفت واش عرفتيها ولا ما عرفتيهاش، هي الذكرى ديال الزواج ديالي انا ولا جميلة ماما. أوه، ما نسيتيهاش معلم. لا صافي. كيفاش ما نسيتهاش؟ bravo bravo. لا شوف، وهذيك عرفتي بحال دابا هذيك فايزه ما عرفتش واش ماما غادي تبقى عاقلة عليها ولا لا، ولكن المهم برافو ليك والله انت برافو. المهم اللي بغيت نقول لك، العيد ديال الزواج بحال la date de naissance الواحد، لانه عرفتي باش يتلاقى الانسان بواحد الشريكة ديال حياته ويصبر معاها وتصبر معاه ويدوزوا 40 عام ديال العشرة، هذه الحمد لله فضل من عند سيدي ربي. وهذا الزواج النية كما تيقولوا، كافحت انا وياها على وليداتنا، الحمد لله قريناهم جرينا عليهم وحنا جريتو علينا. معلوم، ماشي بالمعنى ديال الجري، جرينا على حياتكم باش تكون الحمد لله في داك الشيء اللي تتمناو. وحاجه واحدة اخرى غادي نقول لك، اللهم لك الحمد، انا زعما عمري ما ندمت في حياتي على الزواج بماماكم، لان واحد الانسانة فريدة من نوعها، القلب الطيب، واخا تتنرفى شوية تتراجع تضحي تتكافح، زعما الله يحفظها وينجيها ويخليها لكم. امين امين يا ربي، الله يحفظك لينا انت ويخليك لينا. وعندي des questions سي الطاهر نسولهم ليك، ضروري غادي نسولهم ليك. هو انه بغيت نعرف شكون اول واحد بغى الاخر، واش انت ولا الحاجة جميلة؟ شكون اول واحد قال الاخر انا كنبغيك؟ انا نقول لك واحد المسالة، هي الصراحة هاد la question هادي راها تيخصها واحد الفيديو يتعرفوا عليه les fans ديالنا، باش لانه واحد الحاجة غريبة سبحان الله العظيم، غنخليها لهم، ما غاديش نفضح كل شيء، ولكن الحاجة الوحيدة هي le coup de foudre اللي جاني انا وياها، جا داك الشيء في نفس الوقت وفي نفس المكان، سبحان الله العظيم. ماشي نقول لك هي قالت لي تنبغيك ولا بجوج، سبحان الله العظيم ضربنا الضو بيناتنا، سبحان الله العظيم. هذا الشيء راه تتعرفوا حتى هي، ولكن القصة ديال كيفاش تعرفنا وكيفاش كتبنا الله نجمعوا، هذيك واحد القصة غريبة. خليها واعرة هذه، نبغيكم انت وماما ديروا لها شي فيديو صراحة، ان شاء الله ندير على فيديو يعجبهم الناس. حتى هذه القصة فوق ما كنعاودها les amis ديالي ولا كنعاودها للناس اللي قابلين ليا بزاف، كيقولوا لي والله غريبة فيلم كنا يخرج احسن فيلم صراحة ديال زعما رومانسي ولا ديال الحب ولا فيه المكتاب وفيه القدر وفيه بزاف الحوايج. الزواج كي كيقولوا قسمه ونصيب، ولا كان مكتب لك شي واحد شي حاجة مكتبه لك، وهادشي اللي كاين. وواحد السؤال السي الطاهري، سؤال السي الطاهري هو انك دابا خرجتيني تفوج بيا ولا خرجتيني تعطيني في الاسئلة؟ لا عرفتي فين غاديين دابا انا وياك؟ يلا سير. لا فين غاديين دابا؟ انا غادي انا وياك ان شاء الله ناخذوا مشموم ديال الورد الحاجة جميلة. غادي ناخذوه. ودابا كنقلب على فين ما لقيتش، لقيت ليه باللي هذاك خينا ساد. وفين غنمشيو دابا؟ عارف انت؟ ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. خليني انا نفكر فيه. سول بعد السؤال. فكر لي منين نمشي. ما عرفتش منين نمشي صراحه، كان غير ليه ما عرفتش. ايه عرفتو. اليوم غادي يكون واحد l'événement اللي زوين السي الطاهري، ما غاديش نقول لك على les détails ديالو والو، ولكن غيكون انتم اصحاب المفاجات، لا انت ولا مفاجآت. فائزه. بالضبط. والمفاجات ديالكم تبارك الله ديما ديما في المستوى وتتعجبني. الله يحفظك لينا إن ويخليكم شاء الله. لينا والله الله يطول في يحفظك. عمركم. وحيت هاد المناسبة اللي زوينة ديال العيد الزواج ديالكم وال 40 عام ديال العشرة اللي ما شاء الله شي حاجة اللي زوينه، شي حاجة اللي ما بقاتش في هذا الوقت، في هذا الوقت ما بقاش الناس كيصبروا، ما بقاوش كيبقاو زعما داك الزواج اللي كان قديم كان واخا هكاك فيه البركه، فيه الناس واحد تيصبر على الاخر بزاف، كيكونوا واخا الانسان كيكون عنده يعني شي اغلاط ديالو، ال personne الاخر تا هو عنده الاغلاط ديالو و les défauts اللي فيه. الكمال لله ولكن وليدي، الكمال ولكن لله. voilà كتكون واحد الحاجة اللي كتربط بيناتكم هي الصبر. وهي بلاتي ما بين entre parenthèses، انا نقول لك واحد الحاجه، ياك عمري ما كذبت عليك. لا نهائي. وانتم معلمكم باش عمركم ما تكذبوا عليا كيف صراحة ما كانت كيف ما المساله. كانت بالضبط. دابا انا عرفتي غتبوش عليا الحميره، زعما ما عرفتش شنو وقع لي، لانني انا في النية ديالي باش غادي ندير المفاجاة لماما غدا على هاد المناسبة هادي، راه ما ناسيهاش وتنتسناها بفارغ الصبر، حتى تبارك الله وليداتي وقفوا وبغاو هما يحتفلوا لنا بهذه المناسبه. زعما سبحان الله العظيم، والله يرضي عليكم، هذا ما آمين، نقول. امين يا ربي. وماماك ما في خبارهاش بانني غدا بغيت نوجد لها واحد الخريجه انا وياها ونحتفلوا بهذا الشيء. ساعة سبحان الله سبحان الله، مع الوليدات عاوتاني عندها واحد النكهة واحدة اخرى. نتوما هما les fruits ديال الحياة ديالنا. الله يحفظك ويخليك لينا السي الطاهر. الله يرضي عليكم. الله يرضي ينور. عليكم. دابا خليكم معنا حبابي، نمشيو ناخذوا واحد السؤال الخاني، شكون اعز عندك في ولادك؟ هذا ما كاينش. سؤال فاذا غتسولوا الماما وانا سولته لا لك. لا واخا. سؤال شوف، خاصك تجاوب عليه. انا نقول لك واحد المساله، شوف اي اب ولا ام اللي غادي يفرزوا الولد ما بين اولادهم، هذاك يا اما طماعه فيه تيطمعوا فيه، او لا الاخرين ما فهمش. هذا السؤال اللي عمره ما خص الواحد يجاوب عليه بالافضليه. نهائياً. والله واخا يكون الواحد وليد عيان ولا وليد لاباس عليه ولا وليد مشاغب شوية ولا وليد تيحشم ولا وليد مرضي الوالدين، كلشي بحال بحال. راه ما كاينش بعدا شي واحد في الدنيا اللي يقدر يفضل الولد على انتم كلكم. لا ولكن انا كتبغيني اكثر منه. لا لا ابدا. والله لا رشوة ما كايناش، ما تنقبلش الرشوه. شوف وليداتي تبارك الله، خمسة د الوليدات الله يحفظهم، والله ما كاين فرق بهم، لان كل واحد تيتميز بشي مسائل تخليك تعلق به اكثر من الاخر، سبحان الله. الله الله. إيه. صراحة منين عشنا في الصغر مع بعضياتنا حتى كبرنا ما كنشوفوش والدينا كيديروا واحد ابدا. ما كيفرقوا بيناتنا. والو لا. صراحة. تجمعنا نجمعكم كاملين، لا شريت لكم نشري لكم كاملين، لا لا سلخنا عطيتكم يسلخنا نعطيكم كاملين. كاملين. حنا شوف هذاك الشيء ديال السليخه هكذا قال لك العصا خرجت من الجنه. داكشي اللي كاين. ولكن في حياتي وربي شاهد عليا، عمري ما هزيت لا صمطه ولا عود ولا المخير فيهم. كان كذب عليا واحد الكذبه، عطيته واحد التصرفيقه، بقى واحد 3 ايام ما تيسمعش بودنو. ما نقول لكم شكون هو وعيطتي. باطل باطل. ما عندناش. كان صغير. وكان عمره شي 10 سنين، من تمايا من تما. عرفتي بداش لا هو ولا وليداتي، هي تيقولها لهم، تيقول لهم راه انا كذبت على بابا شدارني، كلهم الخلعة في الركابي ديالهم. الصراحة انا نتخيلوا معايا عمرني كليت زعما العصا من عند السي الطاهري، ولكن مع العلم انني كليت قتلات من عند جميله، كليت قتلات قسما بالله ديال العصا من عند جميله. ولكن ماما بابا لا، بلا ما نطولوا عليكم خليونا نمشيو نقلبوا على الورد اللي غادي يكون بالمستوى اللي غيليق بلاله جميلة ان شاء الله، إن شاء ونرجعوا الله. لكم. الله بابا اللي يحفظكم. غيختاروا، بابا اللي غيختاروا ان شاء ان شاء الله. الله يحفظك. يلا let's go. شنو دابا بابا فين جينا؟ دابا حنايا قلبنا بكل الصراحة على شي اربعة ولا خمسة د البلايص على مالين الورد. والحمد لله نعتوا لنا هاد مول الورد. راجل ظريف، الله يعمر له الدار. الله يعمر يا السلعة الصراحه. وشنو اختاريتي quelle couleur؟ شنو هو؟ قال لك شنو هو اللي تي attirer les taureaux؟ شنو هو؟ ال rouge. Le rouge ديال المحبة وديال عرفتي، قلت له بابا انت اللي غتنزل، نزل وخدا انا نشوفوا النتيجة ديالو تيصوبوا ونشوف أنا شنو. عزلت الشكل اللي بغيت، ها هو غادي نجيبوه لنا ونوريه لك. يلا let's go حبيبي، نتسناو نشوفوا كي داير. اهلا وسهلا الناس الحباب الزوينين، اخباركم؟ صحة ديالكم مزيان؟ الله يحفظكم ليا ويجيكم كاملين. Voilà، كيف كتشوفوا سفيان هز سي طاري باش يمشيو ويجيبوا المشموم ديال الورد لاله جميلة بمناسبة عيد الزواج ديالهم لمدة 40 عاما ما شاء الله. ما كتجمع غير الفم، فيها تضحيه، فيها عشره، فيها صبر، فيها بزاف د الحوايج. الله يخلي لكل واحد الوالدين ديالو ويطول عمرهم، واللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم ضيقه القبور، وكلنا ليها باذن الله اذا شاء الكريم. الله يجعل غير داكشي اللي درنا زوين في الدنيا يتقبل لينا مقبول عند الله سبحانه وتعالى. Voilà، دابا انا جيت للباب ديال دارنا، كنتسنى لاله جميلة تنزل باش نديها عند اختي كريمة تقادا وتخرج لنا العروسة ديالنا باذن الله. Après نديها لعند النقافه. Après قبل من هادشي كامل، ملي تمشي معي ماما غنسولها بعض الاسئلة على هذا النهار وتجاوب عليهم. وكذلك سفيان كيف شفتوه راه سول بابا وهو انا ما عارفاش شنو قال، سفيان تا هو ما يعرفش ماما شنو قالت. Voilà، دابا انا كنتسنى ماما تهبط باش نقضيو المسائل ديالنا، وخليكم مع ال vlog ديالنا اللي غادي يكون واعر ديال بصح. يلا let's go les amis، خليكم معنا. اهلا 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 لاله جميل. هاي هاي هاي، لا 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 لا، داكشي خاطر ما شاء الله. هذاك الله يرضى عليكم. امين، ويطول عمرك يا ربي ويخليكم الله يرضى لينا عليكم. بركة يا ربي، امين. شاد الزين، شاد بوقيصه، شاد الجمال. بوجود الله وجودكم ابنيتي، الله يرضى عليكم. دابا ماما شنو كيفكرك هذا النهار؟ هذا النهار شنو كيفكرك؟ ايوا انا عارفه الزواج ديالنا انا وباك. اها، لكل عام ما كينساوش النهار ديال زواجهم. الله يكمل عليكم بالخير يا ربي، امين. يخليكم لينا بركة ونشوفكم ديما ضاحكين وناشطين باذن امين. الله. الله يرضى عليك، امين. امين يا ربي. الحمد لله. ماما عندي سؤال وتجاوبي بصراحه. شكون ماما اللي اول واحد بغى الاخر وقال له كنبغيك؟ قولي الصراحة وماما، ديك الشوفه الاولى انت وبابا، شكون اللي بغى الاخر اكثر؟ قسما بالله الا قد قد، قسما بالله. جاتك الحب اول شوفه؟ آه، هو رانا جينا غير ضياف عندهم حيت مو كتجي لماما بنت عمها. بنات العم. انا عارف. مشينا نزورو ماما نشوفوها، تا طالع في الدروج مع الشوفه انا وياه، صافي طلع عند مو كيقول لها بغيتها، وانا تنشوف ماما الله يرحمها وتنقول لها وعلاش انا زعما ماما هذا بغيتو؟ قلتها لماما هكا الله يرحمها. سبحان الله، هو تيقول لمو الفوق وانا كنقول لماما قدام. ايوا كتاب كلها كيدير اللي في راسو. هذاك الشيء اللي كاين المهم، داك الشيء اللي كاين. ماما عندي سؤال وتجاوبي بصراحه. تبارك الله عندك خمسة د الوليدات، شكون اللي كتبغي الله فيهم يحفظهم. اكثر؟ والله بنيتي ما فيهم الفرز الى خمسه د قولي لي قولي الوليدات. لي، انا ان شاء الله فيك، قولي لي. الله شاهد الى كلكم فحال فحال فحال، من بدر حتى لسفيان، كلكم إيوا، فحال فحال. الله يحفظكم لينا الله ويخليكم يحفظكم لينا. وينجيكم ويخليكم ليلي دابا ما يمشي ويبعد عليكم عينين عباد الله أنا يا غدا ربي. بك. امين. انا غدا بك الكوافور، بغيتك تخرجي لي عروسه. 40 عام ما سهلاش ماما، داز فيها تضحيه، داز فيها ماشي كلها سعاده، ماشي ما كتخاصموش، ماشي ما كتناقروش. ضروري ضروري في الكرش وكيتغيروا. وصبرتي. عادي عادي. والصبر. يا بنتي. شنو كتقولي للبنيتات اللي يلاه مدوا يدهم الحنه؟ يا هادي دير السميطه ماما، حيت هادي تصدع لهم في وليدات. هادي نصيحة مزيانه، هادي كاع البنيتات، لا وليدا بنيتاتي ولا بنيتات الناس ولا كندوي عليهم بكل صراحه. الزواج ديال دابا ولا صعيب. علاش؟ حيت البنت كتكون عايشه في دارهم في طبيعة اخرى، ملي كتجي تتزوج بواحد ولد الناس كيكون هو مطبع على شكل اخر. ولكن الا كانت مرضية وكانت بغات تصبر ودير وليدات، خصها تتبع كلام راجلها بكل صراحه. هذا هو السر ديال اللمة ديال زواجكم اللي ما بقيتي كتصبري. صبرت. انا كنت في دارنا مفشه بزاف لانه انا صغيره. وملي جيت لدار الراجل ديالي، الوالدة ديالي الله يرحمها كتقول لي اللي قالوا لك قول ان شاء الله يعني ندير. حتى من الوالدين خاصهم يصبروا وليداتهم oui. باش ماشي يرجعوا ولا شي حاجه. لا ابدا والله بنيتي لا، ديما كل مرة باقي ديك الساعة ما مشيتش لعنده، كتقول لي شوف اللي قال لك، قالت لك حماتك هذه كاينه، قول لها كاينه، قالت لك ما كايناش، قول لها ما كايناش، عمرك ما تواجبها. الله يرضي عليك بنتي الا بغيتي حياتك. ماما في هاد 40 عام ديال العشره، واش عمركم وصلتوا، الله يستر، النقطة ديال بابا قال لك ولا انت قلتي ليه باللي بغينا نتفارقوا نطلقوا، ولا في حياتكم فكرتوا في هاد القضيه؟ وقعت مرة في حياتي، كنت حامله، كنت وحم، وطلع لي عليه بزاف، وليت تنقول له ساعة ساعة سير لداركم، سير غير خليني بوحدي، غير سير لداركم ارتاح شويه، دير. وانا طلع لي عليه الوحميه بادر. oui وهو يكون عذرك. دابا الوالدين الله يرحمهم هما اللي كيفقدوا الوليدات. كنرجعوا الوالدين. كنرجعوا اخيرا الوالدين. امو الله يرحمها ووسع عليها ضيقه القبور، كدور وكتقول له اوليدي الا كانت كتوحم عذرها، ديما كتقولها له، ما نكذبوش. الله يرحمها، الله يرحمها. امين. ويرحم ميمتي وبا وخوتي وجميع امه سيدنا. يا ربي امين. انا في هذا النهار بغيتك تبقى غير ضاحكه، ديما كتحتفلوا بعضياتكم، هاد المرة فكرنا باللي انا وسفيان حنا نحتفلوا بالوالدين ديالنا اللي عيشونا في السعادة وواحد اللمة وواحد الصبر وبزاف ديال الحاجات. حنا اللي بغينا نحتفلوا بهذا النهار ديالكم انت وبابا. نيتي. يلا خليكم معنا les amis. دابا direct عندنا غادي نمشي نحط ماما عند كريمه، نمشي نقضي شي مسائل، خليكم معنا. let's go، بيزوات. تبارك الله عليكم. ودابا جينا عند كريمة في الباب. كريمه، انا جبت لك هاد لاله العروسه، بغيتك عروسه. اهلا اهلا خالتي، كديره؟ بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله. كريمه، غنبقى معاك من الاول حتى الاخر ونشوفوك يا تردي لي لاله العروسه. انا ما تهضريش، راك عارفه. غنصور. انا غتصوري ولكن ما تهضريش، انا اللي غادي ندير داكشي اللي بغيت. لا انت خذ راحتك، انت دبر راسك انت، انا كنتيق فيك اصلا، كنتيق فيك، ديري ما بغيتي. يلا نشوف، غنخليك واحد. لا ما كنتيق فيك، دبري راسك. نشوفها ماما قبل، وريني وريني وريني. ها هي قبل، صافي الله يخليكم حتى لبعد. عطيني واحد شويه، انا جاية عندكم نقضي واحد اللعيبة صافي. يلا let's. الحباب، من بعد ما حطيت ماما مشيت جبت واحد ال cadeau، لانه عندهم 5 الوليدات، كل وليد غادي يجيب cadeau لبابا وماما، واحد ما عارف الاخر شنو غادي يجيب. Cadeau اللي كيعني العشرة، اللي كيعني بزاف ديال الحاجات. ما غاديش نقول لكم طبعا انا شنو جبت حتى تشوفوا كل واحد و surprise ديالو شنو جاب لبابا وماما. Voilà دابا انا غادا للدار نمشي نقضي شي حاجه، عاد نرجع عند ماما، نمشي نشوفها فين وصلت. يلا خليكم معنا في ال vlog، كل الحب لكم. Voilà les amis، هو جا traiteur غادي يجي باش يشوف ليا من بلاصة غادي يقاد هنايا، وهذا هو الغرض اللي قلت لكم غادي نمشي نقضي. خليت ماما في الكوافور، ودابا كنتسنى traiteur وكنتسنى حتى النقافه باش كل واحد يشد بلاصتو. خليكم معايا، عرفتي مشيت طايره، عرفتي هاد النهار كنطير كنطير كنطير. يلا خليكم معايا بما كلشي وجد، ولكن خصكم تعرفوا راه اول احتفال غادي يكون في داري هو ديال هما جاوا ما طلعوا، هو ديال 40 عام العشرة ديال بابا وماما. خليكم معايا. العار الا ما شوفوا ليا سفيان ملي كاين شي حاجة شحال كيتقلق، كيتقلق ديال بصح، ما كيحملش يهز. ايوا شوفوا لاله جميلة وسي الطاهر اش كنديروا. ها اول مناسبة في داري غادي تكون الزواج جميلة وسي الطاهر ان شاء الله باذن الله بعيد الزواج ديالو ان شاء الله. انت باقي ما لبستيش؟ حتى انا الخوت، حتى انا مازال ما لبستش. يلا خليكم معنا. بما استفنا traiteur هادي قاد تما نقافه، يمكنها تنقف الماما هنايا. المهم خليكم معنا. Voilà راه كلشي واجد. Voilà الحباب، دابا جيت عند دار السعدي وهي تكون نقافه ان شاء الله، ونشوفوا معاها اللبسات اللي غادي تاخذ ماما ان شاء الله باذن الله. يلا خليكم معنا في كلشي. Donc هاد الطبلة غادي تحيد وغادي نديرو الجلسة هنا، ياك لا امل؟ هنا غتكون الجلسة ان شاء الله. اييه هنا ان شاء الله. باذن الله. هاد الطبلة حولناها شوية لهنا، حيت من الاحسن الناس اللي دخلوا en face يلقاو الجلسة هنايا en face معاهم، ما تجيش en face la télé. هو هادشي اللي كاين. دابا عندنا مشكل سفيان. فاش؟ الطبلة بغينا ندخلوها تما باش تعطينا داك l'espace في البيفي، وكيفاش ندخلو الطبلة للبيت؟ يعني الا ونديرو الدخلة اللي درنا، لا ما يمكنش، ما يمكنش. وما غادي نشوفوا الحل، خليكم معنا. OK، let's go. لا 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 لا، برافو عليك كريمه. برافو، الله يحفظها ويصلح عندي عليها، ما شاء الله، حياة الخموس. ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله. ايوا غا جا السي الطاهري و ايوا دابا ان شاء الله نمشيو هاني القلب الهاني. باقي يزيد الصداع. ياك السي الطاهري، الله عليك اختي كريمه، مرحبا بالزوينين. اللي بغى كريمه، انستغرام ديالها. ديما ديما ديما، اصلا عرفونا الناس ديما حنا وكريمه، صافي la famille دابا. دابا شي واحدة ولا هذا، تبارك الله عليك اختي كريمه. دابا نديو العروسه، خصني نمشيو ديال العروسه. يلا غير نطلع لا على إلا جا سيدنا محمد، الله ونمشيو دابا للدار. الله يحفظك. الله يرضي عليكم. ماما، شنو احساسك لاله منين يشوفك سي الطاري على النار الزوين؟ ايوا بنيتي، اش غنقول لك؟ تبارك الله عليكم، والله يحفظكم والله يخليكم لي. ما شاء الله، نور على نور، الله الله يحفظك ليني وينجيك. حضرنا في عرسكم قبل ما نمشي عند الله. امين يا ربي. آمين. يعطيني شي واحد بحال بابا يصبر عليا 40 عام بنقيري. ماما راه نقارة، حساب ليكم شنو مدوز سي طايري تا هو. يلا اخوتي، خليكم معنا بما تا مولاي السلطان، تا بابا يجي beau gosse. أيوة، الله تبارك. يخليك. تبارك الله، الله يلا يحفظهم. اخوتي، الله خليكم معنا. يخليكم. الله يحفظكم لينا. ايوا الحباب، سفيان كيتدرب قبل ما يلبس. تبارك الله عليك ديالنا. ودابا خاي مجيد كيوجد لنا البيبي. الله يسلمك. تبارك الله عليك اخاي مجيد، احسن traiteur في العالم. اما شفتش traiteur كيصاوب بيدو داكشي. صراحه. الله يحفظك ويجزيك، احلى ديجي. تبارك الله عليك اخاي عزيز، والله ما عمرك يحشم لينا وجهنا، مذاق وديكور، ما شاء الله عليك. وتيستب كل شيء ونوريكم. تبارك الله على مصلي، مرحبا. سفيان، بداو يجيو، نخرجوا تحني. دابا خاصها تخرج يلا. جميل العوام، خاصها تحني ان شاء الله دابا. يلا سيدي نمشيو. نخرجوها بالصلاة والسلام على رسول الله. يلا سيدي. ايوا يا الحباب الزوينين، تبارك الله عليكم مهمتي، وكنبغي نشكر دار السعدي وفاء، تبارك الله عليها، لا هي les accessoires ديالها، لا لا شي هذيك البنت، الله يسهل عليها في حياتها يا ربي. واي واحد بغى شي حاجة يتواصل معاها. مرحبا بكم. الله يحفظك ليلي ويجزيك، تبارك الله عليكم. دابا غادي نخرجوا لنا العروسة بصوت مفاجئ، يلا. في يوم وليلة، في يوم وليلة. الحب كله في يوم وليلة. غتهنوا معايا الحاجة جميلة في هذا اليوم جميل، عيد الزواج ديال اختي والسي طاهري، شي حاجة اللي زوينة ما شاء الله. أنا وحبيبي اين هو حبيبك؟ الحب كله في يوم وليلة. نسيت الدنيا وجيت عليه، سبقني هو وفتح ايديه. سفيان دابا سفيان شنو باقي؟ انت ما باغيش تلبس، ما باغيش تجيب مولاي السلطان، ما باغيش تجيب ويلي واش باغي تجيب؟ سير عند بابا، سير جيب مولاي السلطان. يلا سير بي ماما ما حنات. اليوم يا سعديتو في مقامي، لعل نفس ما يدير الغمامة. يا رسول الله يا عريس القيامة، حبيت اشوفه تمتع بحروفه، في المنامي والناس نايمة، وين المعشوق في البيت. صلي على أبو فاطمة. اللهم صلي على أسدتي أنا في حربك يا عبد الله، تخدمي وحشتي. واليلا احنا وحداني، هذا اللي جميلة الجهل عالي. سي الطاهري شك باقي ناعس؟ انا فهمتك واش باقي ناعس. وهذا تنتسناك تجي. هاكا السي الطاهري كي جاك هذا؟ اي اي اي. معتبر. هادشي خاطئ. كامل مكمول. ياك، يلا سيدي شنو يلا هيا السي بينا. الطاهري. شوف لي دابا كي داير وشوف كي غادي نرجع. نديرو قبل وبعد. يلا سير سيدي. يلا سي على مولانا، الله يحفظك وينجيك. بعدا كي جاك زوين عجبك؟ ناضي كناضي. واش الحاجة اللي تتجيبها انت ما تكونش مزيانه؟ وانت حماق على الجيل يكون من الداخل، فاش خدينا له تسجيل. يلا خليكم معنا، let's go. لا جاي لا جا سيدنا محمد، الله مع الجاي العالي، الله يعطيك رضا الصحة. وستر وتبارك الله عليكم والله يحفظكم. اجي نشوفوا انا وياك راسنا أنا؟ كي جينا، كي جات الحطه الاب وولده. الله يرضي عليك. ايه نسيت المشطه مشطه. غنشوف شعير ناري المشيطه السي الطاهري ولا بدا. يا السي الطاهري عنده سالف عبله، عمركم شفتوا سالف عبله؟ سالف عبله قال لك بغا المشطه. كي جاتني الحطه ناضيه، قلت لبس مع السبرديله ني غلاطيت، ما فهمتش هاد الصعوبة. كان كيجيني مفضفض والله الا ولا تيجي لاصق، لا حول ولا قوة الا بالله. ماشي مشكل ماشي مشكل. المهم دابا نضعف والله تنضعف. هاتي ان شاء الله مشيطه. ويلي ويلي ويلي. عطاتها لي صاحبتي. سي اخويا سي، حنا اليوم شكون؟ لاله جميلة. دابا حيت باقي صاحبتي وكل شيء. الله يحفظك وينجيك والله يخليكم بعضكم ديما. امين امين. ناضي كناضي ناضي كناضي. فين هو المشموم د الورد؟ بقى في الطوموبيل. بقى في الطوموبيل. يلا زيد اسيدي، let's go. يلا سير هذا. يلا. دابا. على مولانا. وعندك يشوفك شي واحد من ولادك نيشان هادي باش نشدو الطريق. يلا. يلا. let's go، let's go. ايوا يلا، حنا جايبين الاب ديالنا سي الطاهري، ما شاء الله الله، طالبين راغبين في ماما. يلا let's go، يلا. يلا. تبارك الله عليكم. سلام رسول الله إلى جا سيدنا محمد، اللهم الله يا ربي، الله خير خير الله. تزوجت. سيدي سعيد، اسمعي.